الوصفة تاعنا تاع اليوم هي الكباب. وشكون ما يعرفش الكباب؟ هو طبق جزائري معروف بزاف بنين، وهو طبق بسيط نديروه غير بطاطا مقلية مع مرقه بيضة بالدجاج ولا باللحم، نزيدولو شوية حميصه، يحبوه كامل الناس. نديروه كل سمانه، نديروه في اللمة تاعنا كي يجونا الضياف، ولازم يكون حاضر فوق طابله تاع رمضان. اروحوا تشوفوا معايا كيفاش نديروه. في قدره درت شوية تاع الزيت، زدت 4 مرسوات تاع الدجاج، تقدروا ديروه même باللحم. من جهة واحدة اخرى ديت حبه بصل، سنينه تاع الثوم، شوية معدنوس رحيتهم في ال hachoir، زدت حطيتهم فوق الدجاج. ومن بعد بديت نحط les épices، درت غير شوية فلفل كحل وشوية قرفه، انا هنا درت عود تاع القرفه، زدت مغرفه صغيرة تاع الملح. ما نديروش بزاف الملح على خاطرش الكباب تاعنا ما يكونش فيه بزاف مرقه. تقدري هنايا تزيدي الحميصه ديالك، انا الحميصه ديالي راهي طايبه نزيدها مع الاخر، وتبداي تقلي في المرسوات تاع الدجاج تاعك وفي البصل ديالك. تقلي مليح الدجاج تاعك حتى يتحمر وياخذ هذيك البنه تاع التحمر. كي يتحمر الدجاج تاعنا نمرقو قيس ما يتغطى الدجاج تاعنا، ما نمرقوش بزاف parce que الكباب ما فيش بزاف المرقه، ونخلو الدجاج تاعنا يطيب بعقلو. من جهة واحدة اخرى نروحو نقشرو شوية بطاطا، ديروا على حسب la famille ديالكم، نقشروها ونقلوها. والبطاطا تاع الكباب لازم تكون مقطعه شوية خشينه، ماشي كيما تاع les frites رقيقه. وكيما على بالكم les frites كي يبردوا يولوا ماشي بنان. تقدروا توجدوا la sauce ديالكم من قبل وتطفوا عليها، وكي تجوا تتعشاو نص ساعة من قبل ولا طيبوا les frites تاعكم باش يقعدوا لكم جداد والكباب تاعكم يجيكم بنين. هنا نروحو نقلو les frites تاعنا، même في القليان كي تقلوهم نخلوهم يتحمروا شوية بزيادة على les frites تاع دايما هكا باش يطلقوا البنه تاعهم. هنا les frites تاعي راهم طابو، نحيتهم، شوفوا كيفاش يجوا محمرين. وهنا الدجاج ديالي راهو طايب، و la sauce خليت غير شوية على حساب les frites ديالي. دوكا نروح نحط هادوك les frites في la sauce، وزدت الحميصه ديالي وخليتها يا ربي 2 دقائق وطفيت عليها هكذا باش تقعد هذيك البطاطا مقلية شاده روحها وما تحرحرش تولي بطاطا طايبه. هذا هو السر تاع الكباب. مازالت هذيك العقدة البنينه اللي نديروها مع الاخر. ديروا حبه بيض، ديروا شوية معدنوس، وزيدوا 2 مغارف تاع la sauce، ولا تقدروا ديروا غير البيض، ضربوهم وحطوهم فوق الكباب ديالكم من الفوق وخلوهم يطيبوا وطفوا على الكباب ديالكم. انا هنا ما درت parce que ولادي يحبوا غير les frites وحدهم. وهاوليك الكباب ديالي كيفاش جا، زدت رميت له شوية معدنوس من الفوق وزدت له شوية بصل. انا هنا ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو غدوه ان شاء الله في وصفه جديدة وفيديو جديدة، وراني نستنى نقرا التعليقات ديالكم. سلام.